السلام عليكم خوتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. كالعادة وكما عودناكم، مازلنا مع اعمالنا الخيرية والمبادرات اللي نقوم بها. رانا مواصلين، ما غاديش نحبسوا، وهذا بكم انتم ان شاء الله. كما راكم تشوفوا، رانا في مبادرة الملابس المستعملة. راكم تشوفوا هذا اللي متريينهم، زعما هذو ما مش ملاح. نشكر تيارت نظافه، اليوم انا ترينا كاع هذا اسمو، اتصلنا به راه جا رفدهم. شنو نقول لكم؟ بارك الله فيكم، الله يجازيكم. فاني انتم كل واحد يدير بالشيء اللي يقدر عليه. حتى انتم اللي راكم تجيبون الملابس، واش نقول لكم؟ انفقوا مما تحبون. معناتها كل واحد كي يجيب لنا حاجة باش فاني ما نعياوش، كي يجيب لنا حاجة يجيب لنا حاجة اللي يلبسوها. معناتها ماشي تجيب لنا، كاين اللي جايب لنا فرده تاع صباط واحده، كاين اللي يجيب لنا فيها جافيل عبيه، فيها جافيل عبيه، فيها سروال مقطع. معناتها نحاولوا باش نجيبوا حاجة اللي مليحه. وايضا اصحاب المحلات، كاش حاجة راك داير la solde، حاجة ما تحقهاش، حاجة بشحال ما تباعتش، حاجة كبيرة، des pointures كبار، ولا تبغوا تتصلوا بينا وتجيبوهم لنا فاني ان شاء الله مرحبا بكم، راهي في ميزان حسناتكم اخوتي. هكا كاع القلال اللي يلبسوا، اللي ما عندوش يلبس، الارامل اللي يلبسوا، كل واحد يا خوتي رزقه راه مكتوب له في الوقت اللي كتبه له ربي. معناتها ما تقلقوا ما والو. رانا دايرين السبت ب les environs، رانا دايرين الثلاثة للناس اللي هنا في تيرت. معناتها غادي نديروا نهار فني غير للنساء كبارات وحدهم، parce que عندنا عبايات، عندنا صوات، عندنا نساء، عندنا بزاف صوالح تاع الرجال ما عندناش. معناتها نتمنى كون تجيبوا لنا صبابيط وتينيسات. روح فتش في ال porte-chaussures تاعك، غادي تلقى تينيسات، صبابيط، معناتها حاجة اللي لاباس بهم، ماشي حاجة مقطعه ولا فرده واحدة ولا واحدة ما فيهاش. معناتها تجيبوهم لنا، وان شاء الله اي واحد نوى نيه صالحه لوجه الله معناتها راها واصله عند ربي ان شاء الله. نتمنى من الله عز وجل القبول، هذا ما متمنين ان شاء الله. معناتها قلت لكم اي واحد راه عنده كصوالح كثرتها صبابيط وتينيسات راه ما عندناش، اللي عنده يجيب لنا مرحبا به. وصوالح تاع الرجال، معناتها حاجة مليحة ولا مرحبا به. غادي نديروا نهار ثاني للجامعيات، معناتها les jeunes filles، راه عندنا كسوه تاع les jeunes filles وما جاوناش بزاف. يا ربي راه في النهار يجونا ثلاثة زوج. معناتها غادي نديروا لكم النهار بركة ليكم وحدكم، تجوا نخرجوا كل شيء، parce que عندنا كسوه شابه. مرحبا بكم اخوتي، ما نطولش عليكم، جزاكم الله خيرا، ونشكر كل واحد ساهم في هذه المبادره، تحياتنا لكم. ايضا نشكر تيارت نظافة على المجهودات اللي راه يعاون فينا بها، تحياتنا لكم.